بسم الله والسلام عليكم ورحمة الله. على بركة الله وليداتي غادي نبداو الحصة إن شاء الله بحول الله. عافاكم الوليدات اللي حاضرين، كيف ما قلت لكم تكتبوا لي الأرقام ديالكم، الناس اللي حاضرين، والأرقام راني عاطيهم لكم في لي فيشي إكسل، غتكتبوهم لي في لي كومونتير. صافي، يلا على بركة الله كلشي يكتب لي الرقم ديالو. يلا عافاكم الوليدات اللي حاضرين، كتبوا لي الارقام اللي عندكم باش نسجل عندي الحضور. يلا بلال، يلا رميساء، كتبوا لي الارقام باش نبداو الكوريكسيون ديال ليكزارسيس. Alors, l'exercice 1. مزيان. متوكل خليل رقم 2، بلال رقم 4. اللي دخل يكتب لي الرقم ديالو في داك الفيشي لانني غادي نسجل الحضور. اذا رقم 2، رقم 4، رقم 5، رقم 11. ما فيها باس، نزيدو نتسناو شويه. رقم 12. ندى، كتبي لنا الرقم ديالك بنتي في لا ليست. Alors, concernant l'exercice 1, c'est demandé de déterminer les diviseurs communs des deux nombres 375 et 2070. Alors, les diviseurs communs de 375 et 2070. C'est ça ce qu'il faut déterminer. Donc, et 2070. Alors, 14 aussi présent, numéro 3 aussi présent. Alors, pour déterminer les diviseurs communs de ces deux nombres, غناخدو كل واحدة وليداتي ونعطيو بعدا les diviseurs ديالو. وكاين plusieurs façons pour déterminer les diviseurs, soit calcul mental, soit كنديرو les divisions. صافي، غير الا بغيت ندير les divisions je dépasse pas دومي ديال هذا لو نومبر هذا. مثلا الا كان عندي 8 وكنقلب على لي ديفيزور ديال 8، كنبدا نقسم على 1، على 2، على 3، على 4. 4 هي النص ديال 8، الوغ جو في با ديباسي اكثر من 4. داكوغ، كنوقفوا حد النص باش نحددوا لي ديفيزور، حيت الا وصلتي للنص راك وصلتي لكاع، ولا راك قدرتي تحدد كاع لي ديفيزور ديال داك العدد. ماشي مشكل. انا دابا نشوفها بنتي الرقم ديالك، ما كاينش مشكل. الوغ كونسيرنون لي ديفيزور ديال 375، يلا شي واحد يكتب لي ديفيزور، ولا كتبوا لي كلكم لي ديفيزور ديال 375 اللي لقيتو. عندنا 1 دائما بعد اول حاجه كنبداو بها 1 وداك العدد نفسه. صافي، شنو ما بغى يكون في داك العدد، الوغ سي 1 et 375. Ce sont les deux premiers diviseurs ديال اي عدد. كيف ما بغى يكون واحد العدد، كيف ما بغى يكون. شكرا ندى، عطاتنا الرقم ديال، شكرا عفوا هند، عطاتنا الرقم ديال ندى، شكرا. الرقم 9. دونك كيف ما قلت وليداتي، اي عدد اول جوج ديال لي ديفيزور ديالو هو واحد والعدد نفسه. صافي، وما ننساوهاش هذه. الوغ غادي ندوز نشوف واش
c'est divisible par 2. Ce n'est pas divisible par 2 parce que هذا c'est un nombre impair عدد فردي لأن عنده هنايا 9 خمسة عفوا وخمسة عدد فردي ما يمكنش يتقسم على جوج. Alors كاين ال 1 كاين 3. Comment j'ai déterminé que 3 c'est un diviseur de 375? Alors j'ai fait la somme ديال les chiffres 3 زائد 7 10 زائد 5 15 وهذه هي القاعدة اللي هضرنا عليها داك النوبة. قلنا واحد العدد إلا بغيتي تعرفو واش كيتقسم على 3 كتجمع داك الأعداد ولا كانوا من مضاعفات 3 إذا راه كيقبل القسمة على 3. صافي أنا جمعت هادو دونك سي ديفيزيبل باغ 3. من غادي نديرو لا ديفيزيون باغ 3 غادي تعطينا 125. صافي كل واحد كنكتب العدد الصغير كنكتبو هو الاول العدد الكبير كنكتبو في التالي. داكوغ. alors c'est divisible aussi par est-ce que c'est divisible بعدا par 4 هذا ce n'est pas divisible par 4 علاش لان لا خدينا les deux chiffres توالى dizaine et unité 75 75 ce n'est pas un diviseur ou bien un multiple de 4 donc هذا كله ce n'est pas un multiple de 4 par contre c'est divisible par 5 إلا قسمناها على 5 غادي تعطينا الريزولتا 75 voilà. Alors عاوتاني ندوزو نشوفو est-ce que c'est divisible par 6 non par إلا ما كانش divisible par 2 c'est pas possible يكون divisé par 6 donc est-ce que c'est divisible par 4 قلنا non par 7 non par 6 خصني نجرب وخصني يكون عندي الكالكولاتريس ونزرب شويه في الحساب. عبد الكريمي رقم 8 d'accord. alors c'est divisible par 15 نقدر نحدد لي ديفيزور غير من هنا مثلا غندير 3 fois 5 3 fois 5 راه سي ان ديفيزور غتعطيني هي عطاتني 15 15 غادي تكون فوا 25 مور 15 كاين 16 سي با بوسيبل باسكو سي ان نومبر بير كاع بويسكو سو ني با ديفيزيبل بار 2 الوغ ما غاديش يكون ديفيزيبل بار كاع لي نومبر بير. donc et voilà les diviseurs bravo عليك هند ce sont les diviseurs ديال le nombre 375. de même façon نحددوا les diviseurs ديال 2070. alors كاين عندنا بزاف ديال لي ديفيزور عندنا 1 2 3 5 9 alors c'est 1 2 3 5 9 15 18 23 30 aussi عندنا 45 46 عندنا كذلك 69 70 115 138 414 690 et le nombre lui-même c'est 2070. et voilà هادو هما les diviseurs de ce nombre. مزيان ما عندي ما نسالك بلال الله يعطيك الصحة برافو عليكم ما عندي ما نسالكم وليداتي. alors Nadia c'est 1035 1035 c'est un diviseur ce n'est pas un diviseur 1035 si c'est un diviseur فاش غادي نضربوه باش يعطينا oui excellent ما عندي ما نسالك برافو عليك j'ai oublié هنايا 1035 برافو عليك يا بنتي يا نادية excellent. donc voilà ce sont les diviseurs. D'abord la question c'est déterminer les diviseurs communs c'est-à-dire les diviseurs اللي كاينين بالنسبة للعدد الأول وبالنسبة للعدد الثاني. d'accord. alors شكون هما لي ديفيزور اللي كاينين في الاول وفي الثاني؟ برافو هند هي كتبت لنا لي ديفيزور. دونك يلا دابا عطيوني لي ديفيزور كومان ديفيزور كومان عطيوني لي ديفيزور كومان شكون هما هاد لي ديفيزور اللي كاينين بالنسبه للعدد الاول والعدد الثاني يلا.
يلا قولوا لي عافاكم لي ديفيزور كومان اللي كاينين ما بين العدد الاول والعدد الثاني. كاين الان، كاين 3، كاين 5، كاين 15. سي بون جو بونس غير هادو اللي عندنا. وي سو سون ناديا ميرسي. سو سون لي ديفيزور كومان entre هاد لي دو نومبر. دونك هاد السؤال هذا عادي وسهل ما فيه حتى شي مشكل. لي ديفيزور كومان كنشوف لي ديفيزور ديال لو بروميير نومبر اوسي لي ديفيزور دو دوزيام نومبر وكنشوف لي نومبر كي سو ريبيت بالنسبه لي ديفيزور الاولى و ديفيزور الثانيه. مزيان انا الله يعطيك الرضا. الوغ دابا باسون ليكزارسيس 2. الوغ بالنسبه ليكزارسيس 2 هو اللي جديد تقريبا عليكم، ولكن المهم غادي نحاولوا معاه مجموعين. مزيانه بلال ما عندي ما نتسالك. Alors, on écrit les deux divisions euclidiennes. Alors, l'énoncé de l'exercice, c'est déterminer B tel que le reste de la division de 826 par B, il y a 7, ou le reste de la division de 4373 par B, c'est 8. دابا هذيك الجمله الا ما عرفناش وليداتي نكتبوها تما فين المشكل. دونك انا نكتب الجمله اللي كتبوا لي غنردها للرياضيات واللي ما فهمش يسولني. الوغ باش نشرح اكثر الا قلت لك 15 مقسومه على 2، الوغ شنو غتعطينا؟ غتعطينا 7 ولو ريست غيكون 1. صافي هذا لو ريست، هذا الكوسيون، هذا ديفيزور بوتي دي، وهذا لو ديفيدون لو غروند دي. الوغ في الرياضيات ممكن نكتب هاد 15 est égal 2 fois 7 plus 1. متفقين معايا ولا لا؟ سي بوسيبل دو ليكيخير. صافي دونك نفس الحاجه غنطبقها بالنسبه لداك ليكزارسيس 2. الوغ بهذا القانون هذا جو ني لو دروا ديكرير باللي 826 est égal B fois واحد الكوسيون نيميرو 2 بلس 7. حنا ما كنعرفوش هاد الكوسيون، ولكن قالوا لنا باللي 826 الا قسمتيها على بي غيبقى لك 7. اذا ما كيهمناش حنا بوغ لو مومون الخارج ما كيهمناش. المهم عندي هو انه 826 كتساوي بي مضروبه في كي جوج زائد 7. و باغ ميم برينسيپ غادي نقول باللي 4373 est égal B fois واحد الكوسيون 1 plus 8. واش واضح وليداتي هاد المساله هذه هاد الكتابه اللي كتبت؟ دابا هنا راني بدلت داك لينونسي ديال ليكزارسيس، بدلت لينونسي ديال ليكزارسيس اللي قالوا لكم سوا سي اون ديفيز 4373 et 826 par un même nombre positif اللي هو B, on obtient 8 et 7 pour reste déterminé B. واش دابا فهمتوا الشيء اللي درت مقارنه مع داك الشيء اللي كاين في لينونسي ديال ليكزارسيس؟ نادية واضح، ابو طه واضح، ما عندي ما نتسالكم. رحاب يلا لي زوطخ رابيدمون نتفاعلوا باش تبقاو فاهمين هاد المسائل هادو. الوغ الا كانوا هادو واضحين، الوغ
سي بوسيبل انني نقول دابخي هادي، سي بوسيبل انني ندير هاد البلوس 7 هادي اللي هنا ندوزها للجهه الاخرى وغترجع موان 7. متفقين معايا ولا لا؟ وي برافو بلال، هذيك هي اكسيلون بلال. ممكن نقص من هنايا 7، هاد بلوس 7 دوز لهنا ترجع موان 7، غادي تعطيني بلي 819 est égal B فوا واحد الكيو 2، وهادي غادي تعطيني بلي 4360 4300 نقص 8 دونك سي 65 est égal B فوا Q2 Q1 بلوتو. متفقين؟ ما درت حتى شي حاجه، غير حسبت واحد شويه. اسكو سي بيان كلير؟ فاطمه الزهراء رقم 17. واخا فيك فاطمه الزهراء اللي تعطلتي. الوغ دابا هادي شنو كتعني؟ دابا هاد الكتابه هادي شنو نستنتجو منها؟ هي وهادي 819 كتساوي ب مضروبه في شي عدد، و 4365 كتساوي ب مضروبه في عدد واحد اخر. شنو نقدر نقول على هاد ب اللي كاين هنا وهنا؟ يلا شكون اللي غيجاوبنا دابا؟ هاد الكلمه اللي غادي تقولوا لي هي الجواب ديال التمرين. شنو نقدر نقول على ب اللي كاين هنا في هاد الكتابه وفي هاد الكتابه؟ 819 est égal B fois Q و 4365 est égal B fois Q1. شنو نقدر نقول على B؟ يلا شي واحد يعطيني الجواب. Qu'est-ce qu'on peut dire concernant B؟ مازال كنتسنى يوصلني شي جواب وليداتي. مزيانه ناديه، ماشي عامل مشترك، العكس ديفيزور كومان، هذا قاسم مشترك. محيت 819 كتساوي 4 مضروبه في كي جوج، و 4365 كتساوي 4 مضروبه في كي واحد. اذا ممكن نقول باللي بي قاسم ديال 819 و بي قاسم ديال 4365، ماشي بي جي سي دي. واخا ديفيزور كومان مزيان انا هذا سي ان ديفيزور كومان، ما عندي ما نسالكم. ماشي نفس العامل ابو طه، ولكن نفس القاسم صافي كيقسمهم بجوج. سيتادير باش نعرف بي خصني نصوب البي جي سي دي ديال هادو، داكوغ؟ خصني نصوب البي جي سي دي، وباش نصوب البي جي سي دي خصنا نديرو ديفيزيون اولا ديفلوبمون اون برودوي دو فاكتور بروميير. اذا غناخدو 819 alors هادي divisible par quoi؟ c'est pas divisible par 2، divisible par 3. إلا درنا division par 3 شنو غتعطينا؟ غتعطينا هنايا 2 و reste 2 7 3. ça c'est divisible par 3. alors 27 غتعطينا 9 1 91. c'est pas divisible par 3، c'est pas divisible par 2، c'est pas divisible par oui Bilal, c'est un diviseur commun, B diviseur de ça et de ça. Alors, Hadi, est-ce que c'est divisible par 3? Non. Par 4? Non. Par 5? Non. Par 6? Non. Par 7? Non, je pense pas. Par 8? Non. Par 9? Non. Par 10? Par 11? Là. 12, 13. Donc je pense c'est pas divisible. غادي تبقى لنا هنايا 91. إلا دار شي واحد ولقى العكس يقولها لي باش نصحو. Alors, voilà, on a vu que 819 est égal 3 à la puissance 2 fois 91. Est-ce que c'est bien clair? Donc, on a درنا décomposition. هذه كتسمى الله يعطيكم الرضا décomposition en produit de facteurs premiers. De même façon, غادي نديرو décomposition ديال 4365. Oui, 7 fois 13. Merci. Merci Bilal. Donc ça, c'est possible de l'écrire 7 fois 13.
Merci Bilal. Donc, نجيو لهنا ونقولوا fois 7 fois 13. Alors, d'abord, نديرو décomposition ديال 4000. يلا اللي صاوب لنا décomposition يكتبها لي. صافي؟ Ça c'est divisible par. شكرا هند. Alors, ça c'est divisible par 2, c'est pas possible. Par 3, on a 7. Ou le 11, c'est 18. Donc c'est divisible par 3. On a 1, 4, 5, 5. Aussi c'est divisible par 3. دايما كنبداو بالصغير. برافو عليكم يا شباب، ما عندي ما نسالكم. رحاب برافو عليك، الجواب راه صحيح، انا عارف داك الجواب، ولكن غنديرو ديكومبوزيسيون باش نفهمو كاملين ونراجعو ديكومبوزيسيون. الوغ سا ديفيزي بار 3 غادي تعطينا 4 12 25 غتعطيني 8 5. دونك سا سي ديفيزيبل بار 9 وهذا دونك سي ديفيزيبل بار 5. 48 غتعطيني 9 وغتبقى 3 7. يلا دابا عاونوني 97. باركوا اون بو ديفيزي 97. يلا عاونوني. Pourquoi on peut diviser 97. Voilà هو بلال كتب لي. Donc c'est pas possible de diviser. شكرا بلال. 97 كيبقى لي واحد. مين كنصيب واحد alors j'arrête. Donc بالنسبة ل 4365 elle s'écrit sous forme de 3 à la puissance 2 fois 5 fois 97. مزيان. الوغ دابا غادي نديرو الكونكلوزيون. داك بي اللي كنقلبوا عليه هو البي جي سي دي ديال لي دو نومبر ديال ا و بي. داكوغ؟ لا ما يمكنليش نقول ا، نقول غرون ا غرون بي، بمعنى العدد الاول والعدد الثاني. هذا نسميوه الله يعطيكم الرضا غرون ا، هذا نسميوه غرون بي. صافي؟ غير باش نسهل الكتابه والشرح. الوغ البي جي سي دي ديال غرون ا اي غرون بي ايت ايغال. شنو قلنا كنديرو في البي جي سي دي عافاكم؟ كناخدو لو بلو غران كومان، كناخدو لي بويسونس ولا لي فاكتور كومان اللي عندهم البويسونس صغير. اللي عندنا مشترك هو 3. هنا عندنا 3 لا بويسونس 2 وهنا عندنا 3 لا بويسونس 2. alors je vais prendre 3 la puissance 2. صافي؟ je vais prendre 3 la puissance 2 comme ça. 7 كاينه هنا وما كايناش هنا. 13 كاينه في البروميير نومبر وما كايناش في الدوزيام. دو ميم 5 ça existe هنا وما كايناش هنا. 99 او لا 97 كاينه في الدوزيام نومبر وما كايناش في البروميير نومبر. alors البي جي سي دي هو 3 لا بويسونس 2 بحال اللي كتبت لنا رحاب. alors c'est 9. alors B voilà on a déterminé B c'est 9. يلا تاكدوا لنا عافاكم الا درنا 819 divisé par 9. يلا 819 divisé par 9 شحال تعطينا عافاكم؟ سلمى تعطلتي بنتي ماشي مشكل. برافو بلال، برافو ندى. فهمتي دابا ندى التمرين؟ الوغ سا سي ديفيزي غادي تعطينا جو بونس 81. فوالا اي 4365 divisé par 9 est égal. شحال تعطينا لا حيدنا 9 غادي تبقى لنا 400. تعطينا هنا 485. et voilà. est-ce que c'est bien clair؟ شكرا الرحاب، عندي ما نسالك. est-ce que c'est bien clair عافاكم ليكزارسيس؟ بطبيعة الحال الكوريكسيون غادي نصورها وغادي نحطها لكم في الجروب ديال الواتساب. برافو بلال، ميرسي رحاب، ما عندي ما نسالك. est-ce que c'est bien clair عافاكم؟ اللي ما فاهمش يسولنا. يلا شكرا نادية، الله يرضي عليك، ما عندي ما نتسالك. دابا للاسف نتوما قليل اللي داير نفس السميه في الفيسبوك بحال نفس السميه اللي راكم عاطيني في الاخر. داكشي علاش كنعيط بشي سميات ربما ماشي ديالكم، ماشي مشكل. برافو متوكل، ما عندي ما نتسالك. مزيانه ولدي عبد الكريمي، سي كلير. لي زوطخ عافاكم، اسكو سي كلير بور تو لو موند؟ واش كلشي فهم هاد ليكزارسيس 2؟
واش كلشي فهم ليكزارسيس دو عافاكم؟ بطبيعة الحال انا غادي نصور صحيح اللي كتبت وغادي نحطوه في الواتساب، واللي عنده شي سؤال بطبيعة الحال غيسول. وبطبيعة الحال لا كوريكسيون فيرسيون فيديو غادي تبقى هنا في الفيسبوك ان شاء الله، وغادي نديرها في اليوتيوب، وغنصيفط لكم اللين ديال بلاي ليست. مزيانه سلمى، الله يرضي عليك. مفيد، سكلار، ناديه، مزيان. فوالا لي زوتر. شرب شويه، شرب اصاحبي شويه. مزيان الحمد لله، الا فهم كلشي مزيان. الوغ بالنسبه وي سي كلار. الوغ غادي نعطيكم واحد التمرين واحد اخر. داك ليكزارسيس ديال البي جي سي دي، ليكزارسيس 3 البي جي سي دي ديال هادوك لي 3 نومبر ساهلين تديروا لهم التصحيح. دابا نكتب التصحيح ونعطيه لكم صافي ديالهم. وغادي نعطيكم واحد التمرين واحد اخر مزيان من سي كلار سي بون. غنعطيكم واحد التمرين واحد اخر اول مره غنشوفوه، وغادي نخلي لكم واحد شويه د الوقت تفكروا فيه ونشوفوا واش تعرفوا تصاوبوه، ونديروا معاكم ندير معاكم التصحيح ديالو. الوغ شنو كيقول هاد ليكزارسيس اسيدي؟ déterminer la première question. Déterminer سمحوا لي الكتابه ما مقاداش من حيت ما شادش مزيان الورقه وداكشي. مازال شويه ناضه، دابا نجاوبك على هادشي هذا. ديتيرميني البي جي سي دي ديال، غادي ناخذ شي تمرين من عندكم من تما باش تجينا سهله. دو 12 ا 8. من بعد ما تحدوا البي جي سي دي ديال هادو، داكوغ، اللي هما ا اي بي، داكوغ، ا تساوي 12 et B est égal à 8. Donc ça, c'est le PGCD. PGCD de A et B. D'accord? Après, je voudrais, deuxième question, que vous déterminiez le PGCD de A à la puissance 3 مع B à la puissance 5. يلا essaye de faire هاد l'exercice هذا rapidement. l'essentiel عندي هي هاد الثانيه هادي، اما الاولى سي كلير نصوبوا الاولى دابا ونخليكم تفكروا في الثانيه. alors concernant la première question 12 غنديروا décomposition de 12 c'est divisé par 2 غادي تعطينا 6 divisé par 2 غادي تعطينا 3 divisé par 3 غادي تعطينا 1. alors 12 et s'écrit sous forme 2 à la puissance 2 fois 3. بالنسبة ل 8 c'est 2 ça t'en 4 2 2 2 1. alors 8 est égal 2 à la puissance 3. Yak, j'ai demandé de faire ça. alors le PGCD ديال 12 et 8 tout simplement كناخذوا لي فاكتور كومان اللي هو 2 2، ولكن غناخذوا البويسونس الصغيره، ما يمكنليش ناخذ 3، غادي ناخذ البويسونس 2. هذه هي البي جي سي دي est égal à 4. سي بون، جو بونس بلي راه الجميع صوب هذه. يلا غادي نخلي لكم واحد شويه د الوقت، واحد 3 مينوت كاع بور ديتيرميني. راه سي اون ديديكسيون، يعني خصكم غير ديروا ديدوير. برافو عليك رحاب. alors il faut déduire le PGCD. اسمحوا لي على الكتابة. PGCD ديال 12 à la puissance 3 8 à la puissance 5. يلا برافو عليكم، برافو هند، ما عندي ما نتسالك. يلا vous avez 3 minutes pour déterminer PGCD de 12 à la puissance 3 et 8 à la puissance 5.
مزيانه ولدي يا بلال، غير بدل داك الاس دير في عوضها السي. بي جي سي دي ماشي البي جي اس دي. يلا عافاكم 3 دقائق باش تعطيوني البي جي سي دي ديال هادوك لي نومبر. شوفوا واش تعرفوا ديتيرمينيو. مزيان ابو طه، برافو عليكم. يلا دابا الفو ديدويغ بي جي سي دي ديال 12 à la puissance 3 et 8 à la puissance 5. يلا هنا واش تعرفوا تفكروا بلي بويسونس، الدرس ديال القوه. يلا 3 minutes ونصحح. يلا مازال كننتظر الجواب. سلمى مزيان، البي جي سي دي ما عندي ما نتسالك بنتي يا سلمى. هند مشات حسبت لنا 12 على بويسونس 3 و 8 على بويسونس 5 وقالت لك الفو ديتيرميني البي جي سي دي دو سا. صعيب بزاف باش تحسبي داك البي جي سي دي. يلا شكون اللي يحسب لنا البي جي سي دي؟ فكروا في القواعد ديال القوى. يلا خصنا غير القواعد ديال القوى باش يمكننا نحدو، راه ساهل. وي متفق معاك. على بويسونس 3 هي متفق معاك هند. دابا حنا خصنا البي جي سي دي ديالهم، شحال غيكون كيساوي البي جي سي دي؟ واش خصني نولي ندير التفكيك ديال داك 12 على بويسونس 3 و 8 على بويسونس 5؟ هذه هي المهمه. واش غادي نرجع ندير ديكومبوزيسيون ديال 12 على بويسونس 3 و 8 على بويسونس 5؟ يلا ا فوتر افي. يلا شي واحد يجاوبني. يلا شي فكره. بطبيعة الحال انا كنت فاهم المسألة ديال كاين ان ديكالاج ما بين الهضرة ديالي وما بين الاجوبة اللي كتعطيوني. كنحاول نتريث شوية باش يوصلوني الاجوبة. الو غادي نعطيكم التصحيح.
ان شاء الله غيكونوا عندكم دوطخ اكزرسيس بحال هذا الشكل هذا. حنا الا كان عندنا 12 est égal 2 à la puissance 2 fois 3. alors من غادي نمشي نقول 12 à la puissance 3 tout simplement غادي نمشي لهذا وغندير له حتى هو البويسونس 3 ياك parce que 12 est égal 2 à la puissance 2 fois 3. دونك غندير لهادي بويسونس 3 وغندير لهادي بويسونس 3. شنو غادي تعطيني؟ غنطبقوا القواعد القوى. هنا غادي نطبقوا القاعده القوى a à la puissance n le tout à la puissance m c'est a à la puissance n fois m تعطيني 2 à la puissance 6 fois 3 à la puissance 3 et voilà راني درت الديكومبوزيسيون ديال 12 à la puissance 3. par même manière 8 est égal 2 à la puissance 3. alors il est درت 8 à la puissance 5 حتى هنا غنجي غندير puissance 5 وغنطبق القاعده القوى وغادي تعطيني 2 à la puissance 15 et voilà j'ai fait la décomposition de 8 à la puissance 5. donc maintenant c'est simple de déterminer le PGCD ديال 12 à la puissance 3 مع 8 à la puissance 5 اللي هو tout simplement كناخذوا لي فاكتور كومان اللي هما 2 وغادي ناخذوا البلو بوتيت بويسونس ما غاديش ناخذ ال 15 غناخذ 6. alors le PGCD ديالهم c'est 2 à la puissance 6. est-ce que c'est bien clair عافاكم؟ واش كلشي فهم هذه المساله هذه؟ كاين استاذ واحد اخر يقول لك كتجي لهنا وكتشوف البويسونس الصغيره وكتزيدها فوق البي جي سي دي اللي كان عندك صافي. الا رديتو البال كان عندنا 2 على بويسونس 2 بحال اللي درنا 2 على بويسونس 2 لو تو على بويسونس 3 هي 2 على بويسونس 6. كاين بعض الاساتذه اللي كيقول لك كتاخذ البويسونس الصغيره في هادو وكديرها فوق البي جي سي دي. انا ما كنفضلش داك لا فاصون، كنفضل هاد لا فاصون هادي سيونتيفيك. علاش؟ لانني كندير ديكومبوزيسيون وكنحسب وكنحدد. ماشي 2 على بويسونس 15 ولا فوا 15 سي طه ابو طه 64 مزيانه هند، ولكن واش تبعتيها بالطريقه هذه ولا درتي الديكومبوزيسيون ديال كل وحده بوحدها؟ مزيانه رحاب مين فهمتي. وي متفق معاك بنتي ندى لا ميم ريبونس، ولكن الا مشيت درت الا حسبت مثلا 12 اس 3 وحسبت 8 اس 5 راه ما غاديش تجيني سهله، غتجي صعيبه. باغ كونطخ هكاك طبقت غير شويه د القواعد ولقيت الجواب فاسيلمون. مزيانه خليل مفهوم. شكون عافاكم ما فهمش؟ وي شنو ما فهمتيش اسلمه سوليني عافاك، كتبي لي لا كيسيون اللي ما فهمش يسولني. ما فهمتش نكتب السؤال مباشره باش نجاوب عليه. نيزيتا با بوزي دي كيسيون عافاكم. وين هذا عندي ما نقول. يلا لي زوطر اللي ما فهمش يسول واللي فهم سي بون. مزيانه ناديه من مفهوم. غادي نصيفط لكم بطبيعه الحال دي زيكزارسيس باش ديروهم. يلا لي زوطر واش كلشي فاهم عافاكم دابا؟ مزيانه ابو طه. وي برافو عليك بلال. بنتي سلمى شنو هو السؤال ديالك؟ سولي عافاك سلمى ما تحشميش بنتي. شنو اللي ما جاكش كلير تما بنتي نعاودولك، سينو راني غادي نعطيكم تمارين واحد اخرين وغتصاوبوهم لي. سلمى سي كلير، هي رميساء سي كلير مزيان. مزيان اذا الحمد لله. الا كان هادشي هذا مفهوم مزيان نوقفوا اللايف دابا ان شاء الله.
باش غادي ديروا الاخر ديالكم صحيح، اللي مازال عنده شي حاجه غلطه يصحها، اللي عنده شي سؤال يوجدوا لي باش غيصيفطوا لي في الجروب. وانا قلت لكم طرحوا الاسئله في الجروب على بعضياتكم، ما تحشموش، حنا كنتعاونوا. هذيك القاعده ديال القوى، وي القاعده ديال القوى نفكرك بها بنتي يا سلمى. كتقول القاعده الا كان عندي ا على بويسونس ان في واحد بي مثلا على بويسونس ام، وهنا عندي كل شيء على بويسونس مثلا ك، كنديرها بنتي هي a على بويسونس n مضروبة في k مضروبة في b على بويسونس m مضروبة في k. صافي طبقتها بنتي. غير قواعد القوى خصكم تكونوا عاقلين اليوم. شنو بغيتي نشرحها بنتي؟ نشرح نعاود هادي يا بنتي يا هند. دابا هانتي حنا عندنا 12 دوز، انا كتبتها بالكحل بالعاني ودرت البويسونس بالحمر باش يبان شنو درت. 12 هي 2 على بويسونس 2 فوا 3. الا درت هنا بويسونس 3 حتى هنا جو ني لو دروا دو فير بويسونس 3. درت اس 3، درت هنا اس 3 ودرت هنا اس 3. هاد اس 3 بنتي طبقت عليها هاد القاعده القوى هادي. هاد الاس كيتضرب في هذا وهاد الاس كيتضرب في هذا. دونك كانت عندي 2 على بويسونس 2، هذا 2 ضربناها في 3 عطاتنا 2 على بويسونس 6. وهنا كان عندنا 3 على بويسونس 1، 1 فوا 3 هي 3، هي 3 على بويسونس 3. اذا هذا هو الديكومبوزيسيون، وقدرت نلقى الديكومبوزيسيون ديال 12 على بويسونس 3 رابيدمون. دو لا ميم مانيير 8 هي 2 على بويسونس 3، جي اجوتي هنايا البويسونس 5، الوغ حتى هنا غادي ندير البويسونس 5. طبقت القواعد القوى، 3 فوا 5 سي 15، دونك سي 2 على بويسونس 15. الوغ وكنشوف البي جي سي دي ديال هادو جوج، هاد لي دو نوفو ديكومبوزيسيون. خديت هنا لي فاكتور كومان باسكو البي جي سي دي شنو كناخدو لي فاكتور كومان. خديت هنايا الفاكتور كومان شنو هو 2، ها هي كتبت 2. والبي جي سي دي كناخدو لي بويسونس الصغار. انا خديت هاد البويسونس الصغيره هي 6، ما خديتش 15، خديت 6. العفو بنتي هند على الرحب. ندى مزيان مفهوم بنتي سلمى؟ واش مفهوم؟ طبيعة الحال انا دائما كنحثكم انكم توليو تعاودوا هذا الفيديو هذا، راني كنخليه مسجل باش تعاودوه الا بغيتو تفهموا اكثر وتستافدوا اكثر. نعاود الفيديو، نعاود نزيد نخدم، نعاود نزيد نجتهد باش يمكن لي دائما نبقى شاد الريتم، لان انا كنوصيكم وكنقولها دائما الا هربنا عليك غير بفقره او هربنا عليك بالتمرين كل نهار غادي يصعب عليك الامر. اذا خصك دائما تكون متبع معنا وضابط الامور ديالك وما تخليناش نهربوا عليك. سول فوق ما بغيتي. اذا الا كان كومبري بنتي مزيان، داكشي اللي بغينا. الله يوفقكم، الله ينجحكم، الله يسر امركم. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. بطبيعه الحال الفيديو غيبقى في الفيسبوك وغادي يكون في لا ليست ديال اليوتيوب. صافي غادي نصيفط لكم اللين من غادي نحطو في اليوتيوب، وغادي نصيفط الكوريكسيون ايماج في الواتساب باش تنقلوهم. وغادي ندير النقطه ديال غادي نصوب النقطه ديال هاد التمارين هادو اللي عطيتكم. غنشوف لي كوريكسيون اللي عطيتوني، الا كان شي واحد ما حاطليش الكوريكسيون الوغ سي زيرو بور موا. داكوغ. والنقطه ديال البريزونس، الناس اللي حاضرين اليوم بطبيعه الحال يكون عندهم بلوس، الناس اللي ما حاضرينش ما عندهمش بلوس. ونتمنى من الله سبحانه وتعالى تفهموا وتستافدوا معنا. صافي يلا الله ينجحكم، الله يسر امركم. وراني كندير التمارين غير ساهلين بوغ لو مومون باش تفهموا لي الدرس، ومن بعد غيكونوا التمارين شويه صعب. يلا تبارك الله عليكم وليداتي، والله يعاونكم هاد الساعه هادي.